الإمام الراحل قدس سره يقول أنه ورد في الروايات المباركة أن أفضل أعمال أمتي هو تعجيل الفرج أو انتظار الفرج. هذا الانتظار الإمام الراحل يتناوله بتناول جدا مهم. ذهب فريق إلى أن الانتظار أن الإنسان ينتظر في بيته متى سمع صيحة الإمام قام وانتفض معه، وأشخاص يقولون لا، باعتبار أن الروايات تقول أن صاحب الزمان لا يظهر إلا بعد أن تملأ الأرض بالجور حتى يظهر ويملأها بالعدل، ينبغي علينا أن ننشر الفساد حتى تمتلئ الدنيا، وعند ذلك يظهر صاحب الزمان ونكون من أنصاره. نعم، نأمل أن ظهور الإمام المهدي سلام الله عليه يكون قريب. نعم نأمل. الأحداث التي تجري الآن في البحرين، التي تجري في الجزائر، التي تجري في الأردن، التي تجري تجري الآن في البحرين، التي تجري في الجزائر، التي تجري في الأردن، التي تجري في مناطق متعددة من العالم، من حيث الأمل نأمل. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. الحمد أهل العمائم أن يوجدوا ثغرة بين المسلمين عملا بنظرية الغرب فرق تسد، فيسمون هؤلاء بالوهابية. هؤلاء يتعايشون، هؤلاء بشر، لكن هؤلاء الوهابية والله ما فيهم هذه الصفات. وهؤلاء بإخواننا السنة. هذا الوضع الطبيعي اللي نعرفه عبر قرون. هؤلاء أهل السنة والجماعة اللي هم في عيوننا واللي هم أنفسنا واللي نتعايش معهم ونقاتل إسرائيل معهم ونحبهم ونعيش معهم. ليوهم السامع أن الوهابية فرق لا تنتمي لأهل السنة والجماعة، وأنها فرقة شاذة، وأن أهل العمائم عقيدتهم كعقيدة من يسمونهم بإخواننا السنة، ولكن الكذب عمره قصير. والمشكلة إلى الآن مع احترامي وتقديري للناس الطيبين، إلى الآن تشعر أكو في الشام، في بلاد الشام أكو فرد نبرة حقد، نبرة يعني فرد شيء من التضايق. هسه ما نقدر نصرح بكل الموجود، لكن وحقك شوف الآن إخوتنا دول الفلسطينيين اللي نتعاطف معاهم تعاطف ما شاء الله، والله ندعو لهم إمكانيات مالية توصلهم، صناديق للتبرعات تصير، نتعاطف بكل ما للتعاطف من معنى في لغة العرب. لكن تروح هناك ويقول أنا من شيعة علي بن أبي طالب. شوف أغلبهم ينعتوك بالكفر ويحتقروك ويشتموك ويسبوك ليش يعني؟ أنت تروح للأردن تشوف فرد حالة غير طبيعية، يعني على الاسم يباوعك يحاربك على اسمك إذا كان اسمك قريب من آل البيت. هم دول ليش؟ أنا أقول لك لأنه التربية أول ما فتحت بلاد الشام كانت تحت سلطة الرومان والديانة نصرانية، مو شكل كانت الكنيسة تحكمهم. أول ما فتحت بلاد الشام حكمها يزيد بن أبي سفيان، مات يزيد بن أبي سفيان حكمها من بعد معاوية والي 20 سنة، بعد 20 سنة حكمها معاوية خليفة 20 سنة، يعني 40 عام، واستمرت الثقافة أموية إلى يومنا هذا. وأكيدا أن الناس على دين ملوكهم، فأكيد العقلية تبقى مترسخة بأذهانهم. فالشاهد نتيجة غاص فدك، نتيجة غاص فاطمة الزهراء، نتيجة غاص علي بن أبي طالب، أنبيك من أن الحسين أصيب من يوم السقيفة. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم ابدأ به أولا ثم العن الثاني والثالث والرابع. اللهم العن يزيد خامسا.
أن عمر بن الخطاب حينما هدد الإمام علي لم يكن تهديد شخصي بحيث أن الإمام علي يقابل عمر بن الخطاب، كان تخطيط، كان عمر بن الخطاب جزء من تحالف كبير، تحالف مجموعة من المنافقين، تحالف العائلة الأموية، تحالف المعارضة للمشروع النبوي الذي أصبح لهم دولة وأصبح لهم شأن. ولولا رحمة الله عليكم، فضل الله عليكم ورحمته، لاتبعتم الشيطان. هسه بعد خلينا ساكتين، من اللي وقف ضد علي بن أبي طالب؟ هسه أنا وأنت علما نتبع وذولاك علما يتبعون. الشيطان شنو هنا موقفه؟ من هو الشيطان المذكور في هذه الآية؟ أنت علما اتبعت بعد رسول الله ورا من رحتوا، ومن اللي راح ورا الشيطان؟ فاهميني ولا؟ هاي القرآن حبيبي. ولولا فضل الله رسول الله ورحمته أمير المؤمنين، لو إذا ما نتبع هذولا لاتبعتم منه. عرفتم الشيطان هسه؟ تريدني أجيب اسمه؟ أنتم أذكياء وعقلاء بعد. بالنسبة لي أنس بن مالك جاوبنا، نحن اعتقادنا بأن أنس بن مالك غير ثقة ولا أبو هريرة ثقة وما نقبل عنهم، نقبل لنا حج الآخرين موضوع ثاني. طيب والله بيننا وبين الله أنه نراهما كذابين. بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الكل حرص من الصحابة على ماذا؟ تسارع والتسابق لمصير الرئاسة. الكل طمع، ذهب يا علي بن أبي طالب وأنت مشغول ببدن رسول الله، والكل قد ذهب إلى الرئاسة والقدرة والكرسي. انظر كيف هو. ثم نقول أنه أصلا عائشة اتهمها آخرون، هي اتهمت ماريا. وقضية عائشة قبل 3 سنين كانت في غزوة المريسيع، سورة النور نزلت بعد 3 سنوات وكسر، بعد أن اتهموا ماريا المصرية الغريبة البسيطة الساذجة الغافلة، والله عز وجل برأ المحسنات الغافلات، عن غيرهم ما تكلم سبحانه وتعالى. فآية البراءة لماريا رضوان الله عليها. ترى حتى الإمام علي بن أبي طالب سلام الله عليه أحيانا بعضهم يقول عندما صار القتال في معركة الجمل وسئل الإمام قال ماذا نسميهم؟ قال أخوتنا، هو تعبير دقيق. وإلى مدين أخاهم ما أو أخوهم هم كفروا ونبي شو يقول عنه؟ أو صالح هم نفس الشيء يقول أخاهم صالح، يعني الأخوة فهي قتال الحق مع الباطل، قتال الشرك مع الإسلام، قتال الجاهلية مع التوحيد. والمشكلة إلى الآن وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. كيف يجوز للناس أن يعتمدوا على هذا الملك الذي يزهق أرواح الأبرياء في منتصف الليل، وإذا كان الذي يفترض فيه أن يكون عادلا وأن يقيم العدل هو الظالم من الدرجة الأولى، وكافر بامتياز
ولا يؤمن بما آمن به الأنبياء وبشروا به، كيف يمكن الاعتماد عليه؟ أنا هذا الكلام أقوله لأولئك الذين قد يخدعون بهذا الحكم الظالم وهذا الملك الطاغوت. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. شعب البحرين من هم؟ انت اقرأ كل تاريخ البحرين من إسلامها وفدها إلى النبي صلى الله عليه وآله، من العلاء الحضرمي إلى الآن تجد لك عالم غير شيعي؟ كلهم شيعة، كلهم شيعة. منين أتيت أنت المتكلم؟ منين أتيت؟ والبحرين متكونة معروف، متكونة من عامر بن صعصعة من قيس ومن عبد القيس، ومتكونة من الفرس. هذه مكوناتها الثلاثة الأساسية. إحداث مجزرة لتكون مجزرة، ولا تخافوا ولا تتراجعون. نحن حالة التراجع والضعف والخوف انتهت. اللي يتصورون أنه اللي يتراجعون الذين ما عندهم اعتقاد بالآخرة. إذا أنت عندك اعتقاد بأن عملك هذا قرب إلى الله وعندك فتوى فيه، وأنك أنت تقاوم ظالما لترفع ظلم عن مؤمنين وعن شعب وعن بلد. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. انت العنوان واحلى الأوطان في نظري،